واحده حمتني فيه ساعه الخطوبه لدرجه ان قلبت نحاسي، عارفه الاضاءه بقت نحاسي. هو كان ما اتغيرش لوني، وطبقات الميك اب ما كنتش كتير عشان ما تلاقيش خطوط ولا علامه. لا بصي انا في واحده عملت لي ميك اب خلت النمش ده بقى ظاهر فوق الميك اب كانه بقع، ماشي مش نمش. لا احنا الشفايف برضو مش عايزاها تبقى فيك قوي، فاهمه؟ بس مش 100 جنيه اوضه بس زي الفل. او مجموع